شباب، احنا بنتكلم برضو على الأحداث الحالية اللي موجودة، وبنتكلم على الدور اللي ممكن نقوم بيه في مساندة القضية بتاعتنا. احنا برضو من ضمن الحاجات المثارة بشكل كبير هي المقاطعة زي ما احنا قلنا قبل كده. المقاطعة يعني ايه؟ هو اجتماع مجموعة من الناس على آه، مقاطعة منتج أو اقتصاد أو رأي أو سياسة معينة، بحيث إنها تؤثر عليها. آه، إحنا لازم نكون في المقاطعة زي ما قلنا. أهم حاجة نسأل نفسنا اللي إحنا بنعمله دوت، هل بيؤدي إلى مساندة القضية بتاعتنا ولا بيضعفنا وبيجي بالسلب علينا؟ ده لازم نكون واعيين ليه جامد جدا. ليه؟ لأن العواطف بتاعتنا ممكن تودينا في اتجاه ممكن يكون غلط، ومن غير ما نقصد نعمل مشكلة لنفسنا. القصة عاملة زي إيه؟ بالظبط زي واحد جاي داخل على مجموعة من الناس قاعدين، سلم عليهم واحد واحد وقعد، وراح جاي واحد منهم جاي جنبه كده وراح جاي قايل له: بص، شايف الشخص اللي سلمت عليه دوت؟ ده عدوك وبيكرهك، وادي فيديوهات اهي، وادي شوية آراء ليه وكلام ليه ان هو بيكرهك طبعا اثارك واثار الشخص ده اتصار واتضايق، فاقترح عليه قال له: بص، انا عايز اقول لك حاجه. انت المفروض، انت لو عايز تثبت ان انت ضد الشخص دوت، اقطع ايدك اللي انت سلمت عليها، واعلن ان انت تعطاها، لان انت سلمت على شخص هو عدوك. طبعا الشخص اللي بيكلمك ده احد الاشخاص اللي هم تبع ال- الشر اللي عايزين يدمروك. طبعا بعض الجالسين أيدوه واتجهوا ليه ونفس الرأي. دول من الخونة والعملاء وبعض الجهلة اللي قاعدين. طبعا هو مع التسخين ده قطع ايده. طبعا اتألم جامد جدا، وبعد ما اتألم فلقى نفسه ضعيف، مش عارف ياكل، مش عارف يشرب بسبب اللي هو عمله، مش عارف يمارس حياته اليومية. بقى ضعيف جدا. راح جاي عدوه آه، هجم عليه، وساعتها قدر ان هو ينتصر عليه لان هو بقى ضعيف. ف لكن المفروض كان يعمل ايه؟ كان المفروض ان هو سمع الكلام ده وكان يدرسه كويس جدا، وان هو يقوي نفسه ويستعد لمواجهته، او يحاول يمنع المواجهة دي بحيث ان هو يبقى بحيث ان هو يرهب العدو ده. دي الفكرة. فحضرتك اي اجراء بتعمله لازم تعرف انت بتعمل ايه. فحضرتك لازم تساند منتجات بلدك صنع في مصر. والمقاطعة الحقيقية هي ان انت تقاطع اي منتج مكتوب عليه صنع في دولة من الدول اللي بتساند الكيان. لازم نكون واعيين ونساند بلدنا ونساعدها انها تواجه الضغوط والمشاكل، ونساند قضيتنا بجد، مش نضعف نفسنا. شكرا يا شباب.